وها يا زلمه هون تستويش يا زلمه. طلع ضلها حمراء هاي. ولك يا عمي انت بتاكل انت لا طلع هاي ضلها حمراء هون يا عمي بتاكل كباب. شو بتعمل كعاد؟ ما هو يا انا يا انت. وها خلص. ليش يعني الواحد مو برضه الواحد اتكي الله انه مسؤول عن الشوي. ولك الشوي انه مسؤول عنه. ايه صلوا على النبي صلوا على النبي. ارجع ظبط له القعده هون. تردوني. خلص هيثم خلص. لا بديش اشوف. سحب اللحية. اعطيه الملكة. لا تلعبش. ناول الملكة. لو سمحت. حركة اللحم يا ممنوع. ممنوع. بس هو المسؤول عن الشوي. تاكل كباب انت؟ لا خلاص حركة الفيل.